بدر؟ ابو بدر ما في منه. وين ابو بدر؟ راح منه. وين ارباب؟ راح ارباب ما يجي. ارباب ما موجود؟ انت ما تك تك ما تك تك ما تك تك. ابو ارباب وين ارباب؟ ما في ارباب. ارباب ما موجود؟ اثنين ارباب. زين ما شعره 10 يوم رباب ما يجي. ها هو 10 يوم رباب ما يجي. شعره. ارباب وين؟ رباب ما يجي زريبه ما يجي، هو يقول نفرات يجي زيادة منه تك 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 تك، يقول انا ما يجي خلاص. خليه يولي رباب. انت ما يشوفها ابو بدر؟ ابو بدر ما يجي خلاص، هو زعلان. ما يجي منه، هو ما يجي اليوم؟ ما يجي. مو انت في شغل الحين؟ شغل مني ما قصة حشيش مشان غنم. ايوه انت ابو بدر ما يشوف اليوم؟ ما يشوف ما يجي. هو مريض؟ هو مريض. ايوه 10 يوم ما يجي. انت شعره على ما هو. ايوه. وانت تو وش فيه؟ راح منك، راح رباب ما يجي. ارباب ما انت في زعلان، شو مشكلة؟ انت شو يسوي بي انا تك تك؟ انا ما اريد تك تك. ما خلنا. ما اريد تك تك. تو هو شعره. ارباب ما يجي. ما يجي رباب. ايوه. ليه مشان انت من؟ الو إيه خلنا مشان انت من في اسم. بس ما اريد انت الكلام. ليش انت في جناب في زعلان؟ ليش ما في مشكلة؟ شو اريد انت؟ شو مطلب؟ مطلب ابو بدر وين؟ انت مطلب تم مطلب. كيف مطلب؟ ها؟ ايوه ما شاء الله تشابه انت وابو بدر، في شبه بينكم. يا اخي هو رباب مالي سمسم. بس رباب 10 يوم ما يجي. انت من اسمك من؟ انت شو اريد اسمى لنا؟ شو اريد اسمى لنا؟ بابا اريد معلوم بس ما اريد شيء اسمه انت. شو في مشكلة؟ ما هي مشكلة، ما هي مشكلة، انت ما هي مشكلة. تم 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 تم. لا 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 جناب انت ليش في زعلان؟ شو مشكلة انت؟ في مال حرارة في زيادة. درجة رباب خصم راتب انت مني دوس وزرعه ليش ما في عين؟ ايوه جناب ما في هذا مو ترتيب. انت اليوم زيادة، انت اليوم بابا ما في دوس منه طريق سيده. ما دوس ها. تبغى معلوم؟ ايوه بعدين ارباب خصم راتب. خصم راتب بعدين رباب يسوي زنجال بعدين كنسل بعدين شالوا بلاد. انت ما في خوف، انا في موجود مني. شو سويت؟ لا انا اكلم هو معاش يديه بزات هو رباب. انا اكلم انا اكلم عشان ابو بدر، انا اكلم ما في مشكلة. ابو بدر راس ماله هار زاده قرقر. ما في نوم. ايوه نوم. ابو بدر ها؟ زين تريد مساعدة؟ ليس مساعدة. ما يريد مساعدة. روح روح روح. زين okay في خبز مال تنور. في مني خبز اول بكري دار حشيش بكري اكل بعدين خبز المغرب الساعة 6. نماز؟ ما شاء الله بعد انت في نماز؟ لازم. زين نسوي مساعدة مشان ما اريد مساعدة خلاص. انا كل هذا شوف كله مساعدة. كله مساعدة مشان انت ارباب. ابا انت كيف ارباب؟ مزبوط. مزبوط. 100 ابو بدر مرة. ارباب مشان انت البابا. ما في زين. لا تسوي كلام هذا. لا تسوي كلام خايس. باب انا في احترام مشان ارباب مشان انت ما في سيد ابو بدر. انا احترام مشان رباب ولا هان وين الداس يزرب انت. ضرب ها؟ ايه. ارباب انت ما في زين. خربوط ارباب خربوط. خربوط وين يروح هذا؟ تعال. طيب ودي هذا المساعدة بكري. ما في مساعدة. لا مساعدة؟ مساعدة. هو يريد كيف مساعدة ترتيب؟ مساعدة. ساعدوا ساعدوا ساعدوا. ارباب مريض. 10 يوم هو ما يجي مني. 10 يوم. 10 يوم يعني احنا ماني 10 ايام. ايوه 10 ايام ماني هالصوب. تليفون جاو جاو. ما في كلام ما في ما يقدر تعبان زيادة من ديسك فيه ما يقدر ما يقدر. دوري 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 من 8 دقائق انا دوري دوري. تكليف بابا تكليف ما يقدر. شو تكليف؟ درجاو. دوري دوري مشان بس فيديو تك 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 تك. اقول لك اسمع ارباب ما يجي 10 يوم ها؟ ما يجي. هو خبر مشان نروح مزرعة اشيل غنم اثنين، انا تو اشيل غنم اثنين روح. لا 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 لا. ما في خبر وما في شيء كلام رباب. ليش؟ هو الكلام مشان لا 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 رباب ما في خبر، ما في معلومة. ليش ما في خبر؟ هو ما في. اتصل في اربعة. لا لا تليفون ما في تليفون، انا ما في معلومة. ليش ما صلح تليفون؟ number ماله انا ما موجود. موجود number مال الباب مالته موجود. سوي اتصل. هو قال لي سيروا المزرعة وشلوا مرة غنم هوش. ما في موبايل رباب. لا موجود راح. هني رنت. موبايل اللي موجود مال الارباب. اوه حرامي ترتيبه علي بابا سرق موبايل مال الارباب. سرق مال الارباب. سرق مال الارباب. ها موبايل مال الارباب. انا متغير عنكم يا اخوي الزيتون. يوم سبقتوا بعد لبست الباس باكستاني وقيت بفكاك الزيتون البارحة وامس وولد ما خليتونا نشتغل شغله ولا هي. الله يهديكم الله يهديكم. تصدق انه ما عرفناك من اول ما وصلنا. كيف عرفتوني؟ الا تو بس يوم رن التليفون ولا من قبل ما عرفناك. يا ريال ربعت على الباس باكستاني ولبسته سيارة ما هي بعيد فرنا. يا ما تعرفوني بفكاك منكم. والله تقول بخنا يوم حنا جايين عليك. يا ريال زيتون كيوم ما خليتوني نقضي شغله على اعمارنا يا ريال. بنشتغل عندنا نخيل عندنا حلال كيوم. ها اشارة مشاره قال احمد قاص ظهر احمد قاص. ها والحكي ساعة ويته كيوم. انت لوش متنكر عنه؟ بعد هذا يبقى سؤال الله يهديك يا فهد. يبقى سؤال متنكر تاخذ اذيتوني صدعتوا بي يوم سمعت مغاتركم ربعت بس صروال باكستاني ويفاني له بس يطعم لقيت انتم يلا بتقولوا هذا في دار ورباب ما حد السيارة داسنها بعيد عنكم. احيانا تقعد ترفدوا بعد وانت بعد المحبة والشوق ويا يعني ويا كلها وراها كذا وانت ها اتفقوا يا سلي يا بدي الساعة 3 هلا ابو بدر خلنا بنقضي لنا شغله ولا خلاله ولا بنروح عند حلالنا ولا يا رجال ولا نقضي لنا حاجة في مواطرنا كابضي لنا شغله نعوذ بالله منها. واحد عدل وواحد يقول كلمة تستحي منها بدها.